تحت التراب يوجد جسد ليس بجسدي لكن به روحي. زرت قبرك يا فقيدي، وهل تراك علمت بزيارتي وسمعت كلماتي؟ هل وصلتك دعواتي؟ زرت قبرك فأحسست بفرحك داخلي، لا أعلم هل هي حقيقة أم أني مجنون. في هذا القبر ذكريات وضحكات غطاها التراب، ولا زال طيفك حاضرا في قلبي وحياتي. هنا تسكن يا روحي، بيني وبينك التراب. تركت قلبا ممزقا وعينا دامعة ويدا لا تقدر سوى على لمس التراب. غادرتك ومعي أنين قلب مفعم بالأحزان، وأذن صماء لم تعد تسمع. زرني في منامي واتركني أعانقك. أشكو لك لوعة الفراق، أشكو لك قسوة الحياة بدونك. زرني حتى أغسل غبار قدمي بدموعي. خذ بيدي معك يا أبي، وليكن عناقي الأخير للدنيا. رحمك الله، وأسكنك الجنة ومتعك بمتاعها. أسأل الله الذي جمعنا في دنيا فانية أن يجمعنا ثانية في جنة قطوفها دانية. رحمك الله يا أغلى ما خسرت في حياتي.